Hello everyone, this is Ammar Adel and welcome to a new video. So in this video we're going to learn what is a hyperbole. هنعرف ايه هي الهايبربولي ونعرف ايه الديفينيشن بتاعها وهنشوف examples عليها. يلا بينا, let's go. So a hyperbole is an extreme exaggeration, يعني هي مبالغة قوية. لما تعبر عن حاجة بس بشكل مبالغ فدي كده اسمها hyperbole. For example, my books weigh a ton. لو قلت ان الكتب بتاعتي وزنها طن، طبعا دي حاجة مش حقيقية، اكيد الكتب وزنها مش طن، ولكن انا قصدي اعبر ان الكتب بتاعتي تقيلة جدا، فالمعنى هنا is very heavy. The books are very heavy. بس عشان نقول ده بطريقة بلاغية بنستخدم الهايبربولي اللي هي صيغة المبالغة. يبقى الهايبربولي حتى اتعرفت في قاموس اوكسفورد a way of speaking or writing that makes something sound better. يبقى هي بتخلي الكتابة بتاعتنا أو الكلام شكله أحسن, more exciting, مثيرة أكتر, more dangerous, خطيرة أكتر, than it really is, أكتر من الواقع. فهي صيغة مبالغة وهي صيغة جمالية أو جزء من ال figurative language. اللي هي الصيغ البلاغية. أوكي, تعال نشوف examples أكتر. لو قلنا مثلا I want to sleep for 100 years. أكيد أنت مش هتنام 100 سنة، أنت عمرك كله فيه كام 100 سنة، ولكن دي كده hyperbole. فين الهايبربولي؟ إن إحنا استخدمنا 100 years عشان نعبر عن الكثرة أو كثرة النوم اللي إحنا محتاجين ننامه. Let's see another example. هنبص هنا على بعض examples, عايزك تقرأ معايا وتحاول تطلع فين الهايبربولي بتاعتنا. Number 1. I'm so hungry I could eat a horse. Where is the hyperbole? I'm so hungry I could eat a horse. الهايبربولي بتاعتنا هي I could eat a horse. انت اكيد مش هتاكل حصان, ولكن انت you're very hungry فعايز تعبر عن ده بصيغة مبالغ فيها. Another example, I died of embarrassment. Where is the hyperbole? أكيد أنت ما متش من الإحراج, ولكن عايز تعبر أن أنت أحرجت جدا فهتقول I died of, مت من الإحراج. One more example, it's raining cats and dogs. أيوة, أكيد ما بتمطرش قطط وكلاب, ولكن نقصد نقول إن في heavy raining فاستخدمنا كلمة cats وكلمة dogs ودي كده hyperbole. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تحرمنيش من الكومنت الجميل بتاعك, وكمان متنساش تتابع عمار عادل عشان تتعلم الإنجليزي بطريقة extraordinary. Thank you for watching. Bye bye.